سؤال لحضرتك، العيان اللي ما ينفعش مش هينفع ولا ده ولا ده. ساعات عيان ما ينفعش، وساعات عيان رافض فكرة العملية. العيان اللي ما ينفعش زي ما بقول لحضرتك، اللي بيبقى عندهم مثلا الوزن بتاعهم فوق ال 100 120 كيلو، العيان مثلا اللي ما ينفعش في العمليه، العيان مثلا عنده مشاكل في القلب ومشاكل عده في الكلى او كده، وما يصلحش انه ياخد مثلا تخدير كلي لمده اكتر من ساعه ساعه ونص. العيانين اللي هم رافض فكره العمليه، كل العيانين دول طبعا متواجدين، بنحاول نعالجهم دوائيا او بنعالجهم بجهاز السباب. غير طبعا ان في اجهزه تانية غير جهاز السباب او جهاز التنفس ده اللي هو اثناء النوم، ان احنا ساعات المشكله لما بتبقى في اللسان او في سقف الحلق، ان احنا بنعمل لهم نوع من انواع التركيبات الاسنان. تركيبات الاسنان دي ايه فكرتها؟ انها زي عامله زي العضاضه كده اللي بنستخدمها، بتتحط كده، بس بتبقى معاها جزء بلاستيك كده بيتفصل على الاسنان المريض، بحيث تزق اللسان لبره وترفع سقف الحلق عشان يعرف يتنفس عشان بشكل يعرف طبيعي. يتنفس. فبيحطها اثناء النوم وينام بيها. مهما كده البلاستيك اللي محطوط ده بيخلي الفم مفتوح مقفول، وفي نفس الوقت شادد اللسان لقدام ورافع سقف الحلق. ده كمان ممكن ينفع مع كبار السن اللي ممكن ما يستحملوش العمليات الجراحيه. بالظبط، كبار السن او عائق مرضي يمنع العمليه. طيب